يا الله يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شبابنا متابعين page مطعم دجلة، حياكم الله واهلا وسهلا. تحدي جديد، مسابقة جديدة، يوم جديد، وخلينا نشوف اليوم المتحدين شو يسوون ويانا، نتعرف على الشباب. هاي انت اللي قلت ما اريد اطلع، ها؟ انت غير راح تشتهر على التيك توك. شو اسمك؟ بدر. مين؟ يعني من يا محافظة؟ اقول لك من يا محافظة، تقول لي مين؟ سماوة. شرفت وكل الهلا. ناوي عليها لو ما تدبرها؟ يلا خلينا نشوف. عمي هنا اكو عندنا وحش ومتحدي ويانا قبل، من البصرة صح؟ من البصرة، وانا متاكد اليوم تخلصها. ان شاء الله. اسمك؟ نسيت اسمك. كمال من البصرة، اطيب ناس طبعا ورفعوا راسنا، ها؟ بس اليوم انت هم راح ترفع راسنا. اليوم حتفلش هالصينية، انا متاكد والله. اخوي امير مشتاق من النجف. امير من النجف، نقول دفانه لو ما نقول؟ ها؟ شو تسوي للصينيه اليوم؟ ان شاء الله متفينها. بس انت اكو وحش بصراوي اليوم يمك، ما اعتقد. اخي ما الفرق بيناتنا. والله العظيم يعني انا متاكد انت ما تقيش وياه. انا ما اعرف شنو اكلك، بس ما تقيش وياه، لان انا اعرف كمال شنو اكله. اخوي شنو اسمك؟ انا عيني الحمد لله. علاء. إيه، انا مسمع. من السماوة، شرفت وكل الهلا ومرحبتين. جيب لي صواني. يا الله مشاركاتكم شباب. بهاء مشتاق. يلا عيني. اهم شيء شنو؟ اهم شيء المعنويات عالية. اهم شيء كمال، اذا ما كملت اليوم نخرب انا وياك. وقت نص ساعة، ها؟ وتباوع للوقت. اذا خلص اول واحد. خلاص، هي اذا واحد خلص تنتهي المسابقة. شباب شروط المسابقة: الوقت نص ساعة، تتقيأ خسران، يفوز واحد، تنتهي المسابقة مباشرة. متفقين؟ جاهزين؟ نتوكل؟ بلش غاز، بلش عيوني، بلش الوقت وبلش التحدي، واليوم اكو فايز. عايد اليوم لا تسولف وياي، اليوم اكو فايز. اليوم ان شاء الله. لا صدق. خير اليوم. شوف انا الشباب ما اعرف اكلهم، بس انا اتفائل خير بكمال ابن البصرة اليوم، لان اجى تسابق ويانا مرة اعتقد او مرتين، كان شغله خرافي. كمال البصراوي هذا المليون اليوم بكل الاحوال ما يرجع لك اليوم. ما يرجع. اليوم بكل الاحوال هذا المليون ما راح يرجع. كمان ينزل البيت. لا صدق والله اليوم ما يرجع المليون، انا متاكد. ما راح اجي اركز بدقه، انا راح اسوي شو اسمه. افتح بث، افتح بث، افتح بث، سوي لي اسمه هسه انا اقول لك شلون. شباب سووا لنا مشاركات، يسوي مشاركات للبث، حنسجل اسمه بالسحب وندخل الاسم بالسحب، نسحب اسم بعد شويه بعد انتهاء المسابقه، ونعلن الجائزه ان شاء الله. كل يوم عندنا فايز من خلال المشاركات. سووا لنا مشاركات، خلي يصعد. اليوم اكو فايز. بصراوي وابن النجف وابن السماوة، سووا لنا مشاركات. ها تعال علي، اللي تطلع هاي العلامة يمه. الشخص وطالع سهم من عنده، هذا مسوي لك مشاركات. سجل الاسماء، بلش افتح بث، يلا خليه يفتح لك بث. قام لها. يلا فك الحزام وانوي عليها، والمليون اليوم ما يرجع. يتنفس كمال. يتنفس؟ يتنفس. ليش كان يسوي هو؟ اي يفتح. شيف ميثم اليوم، شيف ميثم راح يشاركنا بالمسابقة. ليش؟ لأن كل يوم فايز. فايز رسمي. اليوم كمال، لا البصراوي اليوم عمي هدايانا احنا، الجوائز اللي فاتت كلها راحت للبصرة، ثلاث ارباعها مو كلها. واليوم هم المليون هم وين راح يروح؟ بس المفروض يشمونه. وين رايح وين؟ وين تفلت؟ اوقف لي عيني، اوقف لي. اليوم المليون يشيل على ابو البصرة. وين ابو البصرة؟ كمال عمي، ها. كمال. كمال خلي ياكل براحته. تعال تعال ارجع. ايش تكره مني؟ ايش تكره مني؟ المليون اليوم راجع. وين راجع؟ للبصرة. خلينا نمسح الكاميرا بس شوية، لحظة. الشباب اللي يتابعون البث يا ريت بس تقولون، يعني تقولون لنا اذا البث واضح او بيه مشاكل. ها اطمن عليه، يلا وتعال، مو تطول. عمي طارت الصينية، طارت. ها لا ميثم شمهني يقول ارتاح. شممه كل بين 5 دقائق، مو ضايقة خنقه. شمهني حارة كلش ما حار. باقي حارة. باكر حارة، خليها تبرد، انطيها مجال. مو اذا بردت هم مو زين ترى. شوف شوف شوف، تعلم. ها ها شوف الصينية طارت. بداية حلوة طبعا بصراحة. كمال راوس ويا اللحم، انا قبل قايل لك هاي السالفة، فهسه هم اقول لك يا راوس كل لقمة حاول، حتى لو حبة لحم يطير حتى اللحم. كلش براحتك. ها؟ انا ما ادري، بس اذا تعوف اخر شيء مو من صالحك. اذا تراوس ويا الثريدة احسن الك. راوس شوية شوية حتى ما تحس بيه بعدين. هاي اسماء المشاركات، سووا لنا مشاركات فقط يدخل اسمك بالسحب. وهذا الوقت 4 دقائق لحد الان، وقت عندنا كلش هواي. مشاركاتكم من وين تتابعون البث؟ يا ريت تقولون من وين تتابعون البث، من يا محافظة. نتشرف بكل المحافظات ان شاء الله. واليوم عندنا فايز. البث واضح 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 البث، شكرا جزيلا. بس اليوم كمال البصراوي اليوم يفوز. اليوم مليون، المليون هذا ما يرجع اليوم، يروح يروح لابو البصرة. اليوم عوف التشخيت ولي المليون وين يروح اليوم؟ للبصرة. ها؟ لا للبصرة يروح. مليون للبصرة اليوم. ابو النجف شو تقول؟ ابو النجف جاي ياكل، خليه يصير. ابو النجف مشغول. ليش ما شجعون البصرة؟ ها؟ شو تقول؟ بعدين نسولف. ها؟ يلا. هاي الصينية راحت والله. يعني اول 4 دقائق والشغل كلش حلو من ابن البصرة. والمليون اليوم رايح للبصرة. انت ويا من جاي؟ شو تقول، يدبرها لو لا؟ احنا نتفائل خير، نقول يا الله، بس انت شو تقول؟ والله لو انت مشارك احسن. ها هيك بس مظهر؟ بس كفر. يقول بس كفر. المليون اليوم وين؟ للبصرة. هاي انا جاي اشجعه واسوي له معنويات، وهو اصلا ما يحتاج تشجيع. كمال اصلا ما يحتاج تشجيع، اليوم ماخذ المليون، ماخذه. ثالثة اليوم كمال، ثالثة مو ثالث مرة، ثالثة ثابتة. اليوم ثالث مرة يشارك ويانا كمال والثالثة ثابتة. عمي البصرة وحوش قوة هي. الحمد لله على السلامة بهاء. بهاء طبعا تو هسه وصل حاليا، يعني كان بالمطار والبارحة طالع لتركيا واليوم رجع. اي فالله يعينه. هاي اسماء المشاركات. اللي يسوي مشاركات للبث 10 فما فوق راح يطلع اسمه. والصينية البصراوية طارت. انت والله جاي على قول ذاك، جاي نشوفكم، ما جاي تاكل. والله شو صينيتك بعدها على وضعيتها. عمد باوع للصينية، بلكي تصير لك واهس شوية. باوع لهنا، انت باوع ليمينك يصير لك واهس. ابو النجف هم شغله حلو، ها، بس راح يغدر بينا ابو النجف، حتى اللحم مطيره كمال. ها شوف، انا قلت لك بعدين لا تقول اللحم. كيفك انت، تعرف انت خطتك، انت الخطة مالتك. اشمر على هاي الصفحة بلا زحمة عليك، هذني اشمر على هاي الصفحة حتى نعرف شغلك انت وين وشغل كمال وين، بلا زحمة عليك. اي قدامك حتى الامور طيبة. ناس صينية ما نقول بحيلها، طاير من عندها اللحم بس. جيب ليمون، جيب لي ليمون بساعة. مليون اليوم طاير طاير طاير، ما يرجع. هلا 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 هلا. مشاركات هاي، وهذا الوقت صار لنا حاليا 8 دقائق، عندنا وقت كلش هواي، والمليون اليوم طاير طاير. يا الله. بدر بس يباوع بصينية كمال ما ياكل. بدر خلص الليمون، خلصها ليمون ويباوع بصينية اللي بصفة. ابو النجف والله عمي شغله طيب. شو تريد كمال قل لي عمي؟ ليمون وين ليمون؟ ساعة ساعة علابي ليمون، اي شيء اي شيء. يلا يلا، اليوم اكو فايز، واكيد والله بالبصرة هم كمال. ابو النجف هم يخوف، دير بالك. ابو النجف هم النجف ياكل من النص حتى ما تبين عنده. لا حتى يفاجئك، الصينية ترى طايره، الوجه كله طاير. والله بشرفك اجمع لي على صفحة. شنو؟ الصينية كلها خليها على صفحة، لو على يمين لا لا. راويني الفارغ، راويني الفارغ، 3/4 صينية طايره هنا. ها هي ها هي، يلا خلي هنا خلي هنا خلي هنا، هذا روح انطلق. ما عندي شيء. لا لا اكو منافسه قوية، النجف والبصرة. المليون اليوم نشوفه وين يروح. المليون اليوم طاير. لازم اكو متفاعلين وياك، لازم اكو جمهور تسوي لنا هوسه هسه. لا انت روح دبر وضعك، ما لي علاقة انا والله. سوي لي هوسه لو للنجف لو للبصره، روح. ها بدر كيف ظل؟ ها انت باوع للصوان اللي بصفك. ها هسه كمال اللحم، لا بس خلي قدامك، لا تخلي يمين ولا يسار، خلي قدامك وراوس اللحم. اقول لك التحدي مو نجيب لك نفر تمن ومرق وتجي تشارك بتحدي، هو تحدي صينية عملاقة، احنا قايلين صينية مال وحوش. بدر من شاف الوضع هيجي ها قام يقول تحتاجون شيء، soup غير شيء، كمال soup تريد اي شيء، ليمون، هذا ليمون عندك هنا. اكيد ابو البصرة، ابو البصرة فايز. المليون اليوم طار. شو تقولون شباب اللي يتابعون البث؟ هاي الصوان اثنينها قدامكم، هاي صينية البصرة وهاي صينية النجف. إذا من النجف خلي يشجعون ابو النجف، وإذا من البصرة خلي يشجعون ابو البصرة. وش تقولون من اللي يفوز؟ ها؟ هاي الصوان اثنين هنا، هاي الصينية ما اعتقد يعني زحمة، هاي الصينية هم زحمة. الصوان الاثنين ذني بصراوي بعده بحيلة، هيل عليهم هيلة، بصراوي بعده بحيلة. تعال مكان واحد، مكان واحد ما يثم. تعالوا لا. هذا المليون، اسفين يمكن ما ادري راح النت شوية ورجع. وهاي الصواني. انت بدر الرميض، بدر مو خوش سالفة سالفتك بدر. النت عن شو اسمه، خلي بقي بس شبكتي الساعة ولا جاي يفصل كل شوية. مصطفى ادخل للنت تفصل كم شبكة افصلها، مو تفصل مالتي لا توهم. هاي الصواني. من عنده موبايل ايفون يصور؟ واضح يكون 13 ما 13. هاي صينية النجف، والوضع كلش حلو اليوم، والمليون طاير. هلا هلا يا ابن البصرة، هلا هلا. طارت صينية والله، والله ياخذ المليون اليوم مثل ما الله واحد. بالعافية بالعافية. هاي الصواني هسه شو تقولون منو يفوز؟ ليمون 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 بساع. يلا ميثم وينك؟ يلا روح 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 ويا الجماعة. يلا تعالي. شباب البث واضح لو لا؟ هاي الصواني، هاي الصواني، ووضع صينية البصرة ووضع صينية النجف. اليوم الصواني طايرة، اليوم الشغل حلو. اكو وقت هواي، لا تسألني على الوقت كمال، والله الوقت هواي، عندك وقت هواي. هلا هلا. شوف الاكال مبين ذاك اياه، وبدر مبين ذاك اياه، مبين ذاك يا بدر. شوف الصينية بحيلها بعد ما كله 5 لقم وقف يباوع. وهاي الصواني شوف الوضع مالتها. كمال تقدر تاخذ راحتك، تقدر ترتاح شوية. ليش؟ لان الوقت تعرف ايش قد عندك وقت بعد؟ ربع ساعة كمال، ربع ساعة عندك هواي. ها شلون الوضع؟ نجف ابو النجف، ابو النجف، ابو النجف. اي شوف له هوسه لابو النجف. هاي الصواني وهاي وضعية الصواني، واكو فايز اليوم، اكو فايز اليوم. هاي صينية النجف وصينية البصرة. بدر كلهم يشجعوك بالبث، يقولون بدر يفوز. بدر صينيته بعدها على وضعيته، واخونا هناك صينيتها بحيلها، بس هنا الشغل مال وحوش مبين. يعني شوف اذا انت هيجي اكال وهيجي قد التحدي تعال، الاكال مبين ذاك اياه. الشباب اللي يحتاج سوب، اللي يحتاج بصل، فلفل، ليمون، اي شيء خليه يقول لي. يلا حيو النجفي، حيو حيو النجفي، حيو حيو النجفي، حيو حيو النجفي، حيو النجفي، حيو النجفي، حيو حيو النجفي، حيو النجفي، حيو. استعرض النجف، استعرض. يا الله. هاي الصواني وهذا الشغل. ها مو وقتها والله، ماكو مشكلتك، باقي لك 10 دقائق لازم تتحمل، بس تقوم من مكانك ينتهي خلاص الموضوع ينتهي. خلص البصرة، روح روح. والله خلصها. بس دير بالك من اللحم، لا تقول لي بعدين. انا قلت لك كمال اللحم دير بالك من عده، الكرعاني النكل لازم كمال. هو الرجلين شنو هي الباكه؟ راس ورجلين، الباكه شنو يعني مثلا كمال؟ كمال لا زاغل ويانا كمال. كمال اي لا انت مو اذا بقالك بس اللحم ما راح تقدر تاكل. انا نصيحتك والله انا اريدك تفوز. انا اليوم المليون اريد اعطيك اياه، انت هاي ثالث مرة تشارك ويانا. انت لحمك ما عندك مشكلة، 90% من اللحم طاير، ما اقدر اتناقش وياك. ها؟ ماكو. شو اسمك؟ شو اسمك؟ امير ابو النجف يقول اروح للحمام. هاي ما تفيدك هاي السوالف. مسابقة تكملها وروح للحمام، بات بالحمام، ما عندي شيء وياك. هاي صينية ابو البصرة، وهاي الصينية ها؟ المن هذا؟ اقطع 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 اقطع. صورت انا فيديو وين بعدين دز لي انا. 13 هذا؟ وهيل عليهم هيل بصراوي بعد الحيل، هيل عليهم هيل البصراوي بعد الحيل، وهيل عليهم هيل البصراوي بعد الحيل. ها هي؟ عمي صينية البصرة طارت، بس انا نصحتك هواي كمال على اللحم، بعدين لا تقول ليش ما قال لي. اللحم اذا تراوس ويا هاي الخبزات الباقيات تراوس بيها لحم، راوس كمال، انت ما بقى لك شيء، كل لقمة خلي بيها. كمال لازم كل هذا. لا لا البصرة صارت عالمية. البصرة صارت عالمية. هوس لي يلا. عالمية عالمية عالمية، البصرة صارت عالمية، عالمية عالمية عالمية، البصرة صارت عالمية، عالمية عالمية عالمية، البصرة صارت عالمية. صدق البصرة صارت عالمية. البصرة بكل شيء رفعت راس. بدر الجمهور يقول خليه يغني يا حريمة، تعرف تغني؟ هاي الصواني وهذا وضع الصواني. صينية الباكة مال كمال ابن البصرة، وهاي الصينية كمال صفي لي ابداع غواليك شوي شوي صفي شوي شوي، لان الرجلين لازم تاكلهن، اللحم مال الراس لازم تاكله. هي الباكه ترى كرعان شوية، حاول بلش شوية شوية. هسه هنا اكو لحم، هاي بس شيل هاي الباكه شيلها، هاي اكو شوية لحم، صفي شوية شوية حتى انا ما اقدر اعترض عليك بعدين، صح لو لا؟ اي الله الله، هذا المليون واليوم اكو فايز. اليوم اكو فائز. وقت عندك والله، وقت عندك هواي. قاملها، لا قاملها، انطي مجال ميتين. ابو النجف خلاص انسحب، الميدان لك ظل كمال. اللحم خلصنا منه. كمال، الميدان لك ظل، اشتغل صح، لا تقول لي لحم. لا لا لا، عندك عندك. كمال، كمال عزيزي، شيل هاي العظمه، شيلها، خليها هنا. هذا لازم تاكله. هذا. الحكي بيناتنا، لا تسولف لحد. هذا رجلين، هذا ينوكل. الكرعان لازم تاكله، هذا كله كولاجين، هذا مفيد للشعر، هذا يطول الشعر، يطول الشعر. بدر، اكل اكل كرعان، يطول شعرك، يفيدك، يصير تسوي شعرك سرح. اطلع حبيبي، اطلع. شيل يا طويل العمر. ها ولي، ها يا ولي. هلا هلا، شغل البصراوي حلو، وعندنا اكثر من فايز بالبصره، واليوم هم المليون طاير للبصره لا محاله. كمال، راوس اللحم، راوس اللحم. يوم لا ينفعهم، بعدين ما ينفع الندم، بلا تشابيه. انا بكيفك، انا جاي اقول لك بعدين مو شوف شوف، هذا بي لحم، هنا اكو لحم. انا ما جاي اقول لك راح اخسرك ولا اقول لك، انا بالعكس انا فرحان بيك، انت هسه مكمل الصينيه. الله شاهد، انا اريدك تفوز لان انت هاي اكثر مره شارك. بس حتى شنو؟ حتى ما يجينا واحد باكر يقول كمال ما اكل لحم، صح ولا غلط؟ انتم ليش فوزتوا؟ ليش ما اي تدريجيا. كفو كفو، ينطح كفو. ها، وهاي صينيه. انت ماكو لا لحم ولا ثلج، انت مخلصها وقاعد تنتظرك واحد يخلص وياك لو لا. يا الله، ارجع شوي، ارجع شوي لورا، ارجع. ها كمان ايش تنتظر؟ شو ينتظر؟ هو واقف صافن، لا انت ماكل لا انت. تعال من هنا، تعال سجاد، صفي لي هاي الصينيه وشيل غراضها وياها منك، بس لا تجي لي جاي. ابو النجف فلت راح، وهاي صينيه ابو البصره. اخونا هنا لا شغله مو زين. ها نفس القياس، هاي الصينيه وهاي الصينيه. كمال هاي يا مره تشارك، الله عليك. هاي لو ثالث لو رابع مره، صح؟ رابع والله. شوف هاي رابع مره، بس شنو؟ مره عن مره زادت خبرته، عرف الاخطاء اللي يسويهن، عرف شنو الفيلم. زين، وهالمره المليون شارعه شارعه. ها؟ ها بدر؟ بدر قضاها ضحك وكل شيء ماكو، وقبل شويه غنى يا حريمه. لا لا عندك وقت. شباب ارجع لي ورا شوي. هاي بس ارجع من رخصتك. هاي اسماء المشاركات اللي يسوي مشاركات، 10 مشاركات فما فوق يدخل بالسحب ويانا. وهذا الوقت، هذا الوقت. كمال باقي لك 4 دقائق، انتبه كمال انتبه. انا ما راح اسولف وياك بعد، انا قلت لك لحم اكثر مره، بعد ما اسولف للاخير. اقول لك شنو باقي عندك وشو ما باقي عندك. دير بالك، دير بالك. شربت ماي هواي، شربت. روح غسل، قوم غسل، قوم غسل. الله الله، تعال تعال تعال، بس خليه يعبر، بس خليه يعبر وارجع. بدر خلاص انتهى. كمال كمال تعال لي هنا. كمال بس خليه يقوم وارجع، ما تقدر تحول غير مكان. تعال شيل هاي الصينيه علي، تعال شيل هاي الصينيه. يلا كمال. كمال هنا تعال، اول كرسي، اقعد اقعد هنا. خلص كمال. قوم غسل، قوم غسل، قوم غسل، قوم غسل، قوم. قوم شو تكمل بعد؟ الصينيه. بس جيب صينيتك اللي جاي شويه كمال، هيك جيبها كاف. تمام، ابو البصره كمل وخلصها الصينيه، واليوم فايز. دير بالك شوي، قدم كرسيك خليه بس يعمل. إيه. يلا هذا هذا هذا، اقعد اقعد اقعد. ما باقي لك شيء، جيب لك soup. يلا خلصت كمال، شو السالفه؟ ما لك علاقه، لا تباوع. عيب عيب انساه. يلا خلصت كمان. ارجع شباب، ارجع شوي. المليون طار شي من عنده ما طار. ها؟ ما في شيء حيل. شلون تنطي ظهرك المليون؟ انا ما ادري. ها؟ جيب ليمون، جيب ليمون. شميته يرد الروح. دقيقة كمان ليش شوي. هويله، لا تشممه، هويله بالمليون. هلا هلا هلا. ها هي. شلون عمي لا تسوي. انا ما لي علاقة بي. أنا شباب. لا ينمرد المليون، ليش لا سحب اللي جاي؟ انمرد المليون، رجع لي جاي. راح بالدهن. طرقاعه جتك عايد. خلي المليون هنا. 25. بس باوع لي، خلي المليون هنا. ها هي. عوفه، ارجع شباب شوي، ارجع، اختنق المتسابق، ارجع شباب بلا زحمة. بس ارجع شوي كابتن. ابقى هنا يمك، ها هي، اوقف يمك، ها هي. عايد شيل لي هذا الماعون اللي بالصينيه، شيل لي اياه. بس انطيني هذا اللحم هنا، صفي لي اياه هنا، خليه بالصينيه. لا تطلع لي لا عظام ولا جلد، انا ما اريد لا جلد ولا عظام. شوية شوية. كمال مخلص ترى. هذا اللحم مال جيرانكم جبنا لكم اياه. كمال احنا اتفقنا تشتغل صح. انت مخلص هسه، انت مخلص. الوقت هذا الوقت. وهاي اسماء اللي يسوون مشاركات. باقي عندنا دقيقة واحدة كمال. هاي بيها شيء لحم؟ ما بيها لحم؟ خلاص ها هي. وذن الكرعان هم ما راح تاكلن، هم ماكو مشكلة. اللي بالصينية بس. خلصت اللهم صل على محمد. بطل كمال. هاي كل قوتك عايد. بطل. عمي سوي لي هوسة ليش اسمه لكمال. ميثم. وهيلا عليهم وهيلا كمال بعده بحيلة. وهيلا عليهم وهيلا كمال بعده بحيلة. وهيلا عليهم وهيلا كمال بعده بحيلة. هيلا عليهم وهيلا والحق ابو كمال بيكمل الصينية. ابو كمال الله ياخذ المليون. ابو كمال الله حيخرب بيوتنا كمان. يلا كمال. كمال وقتك خلاص ترى، دير بالك لا تقول لي بعدين ليش، استعجل شوية. هذا عبر وقتك. راح انطيك مجال لحد 32 دقيقة كمال، لا تقول لي ليش بعدين. يلا انا اردك تفوز، بس انت غير تعيني حتى ما بعدين واحد يقول لي ليش بقى شوية وفوز له. لان عندنا اكثر من متسابق اجى بقاله شوية وما فوزته كمال. يا الله لا عوفه براحته، عوفه. امسح ايدك، بالكلينس. هذا وقت ترى كله، بس انا وياك اردك تفوز. شوية عيني وكمل شوية من الصينية كمال، فدوى اروح لك. لا يجيني واحد يقول لي بعدين ليش فوزته وما مخلص وانا هم فوزني. الصينية طارت. قياس الصينية واحد كل يوم. اللي يقدر عنده هيك امكانية ويقدر ياكل خليه يجي، اللي ما يدبرها لا يتعب روحه. ها؟ ما يدبرها يعني شلون؟ وين بدر؟ بدر راح فلت. شلون بدر؟ غنى يا حريمي تنوع بالصينيه هيك قال ماكو شو خلص. كمال الوقت. كمال طرقاعة جتك. كمال شوية عيني، عيني شوية. شوية عيني، انا ما اريد واحد يجي باشر يقول ليش فوزت فوزني همين. انا وقت جاي انطيك ترى، النص ساعة خلصت وهاي هسه عندنا احنا 32 دقيقة وهم جاي انطيك مجال. يلا كمال يلا. هاي 32 دقيقة، هفيله هويله. يا شمي انت ترتاح نفسيتك. هيخلص كمال عليه، هيخلص كمال. المليون طار. بص يا كمال، بص على الحمر يا ابني. عمي شيل لي هذا اللحم، تعال شيل لي هذا اللحم، شيله. هو حط عينه هاي قال يقول هذا لك شنو اللحم ابو علي؟ شيله بس، شيله وخره وخره كافي بدون حكي، الوقت هذا جاي يروح. كمال بس كمل اللي بالصينيه بروح والديك. يلا خلصت كمال يلا. ترى ما هو بيها شيء. ايده يلا لطها. يلا اسحقه. ما دام ما ظل بيها شيء يكملها. يعني هو ما هو ظلت ثلاثة. قفلت المعدة ها. لا مو قفلت، ما تقفل بس ده بعد ما يسمع. كمال يلا هسه ما قول يا الله، والله ما يسمع. بس قول يا الله كمل لي هاي شوية. ترى وقت انطيتك انا صار لك يمكن 4 دقائق فوق النص ساعة. وعين شو اسمه باوع شلون ساعدتك انا هواي، اللحم طيرنا من عده ليش؟ لان انت قدها وتستاهل تفوز. عصر عليه ليمون، عصر عليه ليمون. ما تقعد بمكانه تنصح هيك نصايح، اذا تقعد بمكانه تدبرها؟ دبرها شلون ما والله ما تدبرها. يلا هلا هلا انا اردك تختم لي الصينية. فوزوني. ها؟ فوزوني. انت فايز اليوم مثل ما الله واحد. زين؟ يلا خلصت. بس انت المليون، هذا المليون عمي. انطيناه وقت، انطيناه وقت. ولا حط حط بس قاعد يشمه شمه. كمال والله ما يسمع. كمال نزل 25 بس منه. نزل 50، نزل 100. والله ذا تشتري. كلها كمال هي شوية، كمال هي شوية. كمال لا صدق هسه بيش تبيعها؟ هاي بيش تبيعها اذا هسه واحد يشتري منك يعاونك والله هسه؟ بيع لك 100. 100؟ لا شوف لك واحد يعاونك، كمال شوية، كمال هي شوية. شوف لك واحد يعاونك، من يعاونك؟ والله تعال 100. لا هذا لا، هذا استغلال، هذا استغلال استغلال. انت شوف لك شريك. انا ابو علي انا. لا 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 شوف لك شريك. لا لا بدون فلوس، ما تنطي فلوس. انا ما اقبل تنطي فلوس. لا انا ذبيحة. بيش هاي اللقمة تبيعها؟ اغلى لقمة بالعالم هاي. هاي اللقمة ب 100,000 عمي. 100 اشتري. انا يلا يلا كمال يلا. هاي اللقمة ب 100,000. شو يقول؟ لا النبض هسه يصيح مليون مليون مليون. كمال انت اللقمة هاي تبيعها ب 100، انا اشتريها ب 200 من عندك تبيعها؟ قوم انت فايز مليون. هاي قوم صفقوا له شباب. تعال تعال جاي، تعال جاي، تعال جاي. غسل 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 غسل. اي حيو حيو شباب، لا حد يروح. طارت الصينية هاي اللقمة ما تسوى، باع لنا اياها ب 200,000. طبق لي الاسماء، تعال منو يده نظيفة ميتن؟ طبق لي الاسماء بساع. انتظرونا خلينا ننطي جائزته ونسوي له هوسه حلوة مرتبه ويروح للبصره شايل المليون. عايد هاي متسابق بكربلاء. خلي على الدخل. عايد شلع المليون من عندك، شلعه المليون، طار طار المليون. يستاهل. شلون اذا هسه واحد يوتوت ويقول لي اخذها كم جاي يدق يلطم ليش؟ المليون على المليون. على المليون هاي. على المليون. تعال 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 ابو المليون، تعال اسحب لي، اسحب لي اسم خليني انطي جائزتي. كمال والله عشت ايدك. طق السحاب وطق، البس كبوسك، اسحب اسحب هسه يشتري له بنطلون جديد هسه. السحاب ما يريده خليه هنا. اسحب يلا افتح يلا شلعت قلبي. علي عباس الكعبي. عمي علي عباس الكعبي تواصل ويانا انت فايز. يلا خلينا نرجع للمليون. شيل لي هاي الاسماء. علي عباس الكعبي. الوقت هم انطينك كمال، لا تقول ما ساعدتك. ليش؟ لان انت تستاهل. الاكال عمي نساعده، الوحش القدها نساعده. تعال هنا تعال هنا تعال هنا، خلي الشباب ابقوا ورا، ابقوا عادي ما عندي مشكلة، بس صيروا هنا كلكم ورا كمال بلا زحمة عليك. صير هنا كمال، يلا تعال. ميثم خليه يوقفون كلهم، ما اريد. اوقف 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 اوقف. يلا المليون طار. ها وين طار؟ طار طار وحط بالبصرة. بالنص بالنص بيناتكم، بالنص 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 بالنص. لحظة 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 لحظة. الفائز البصراوي الوحش اللي يستاهل، وهاي رابع مرة، والمرة شلع المليون قدها. ها وحش عمي ابو البصرة وحش. حتى جراح ما زين واحد. انطي المليون، انطي المليون. هوسه هوسه. كمال تستاهل، وانت وحش، احنا صح شوية ساعدناك بس انت تستاهل، انت قدها وقدود. ها اهم شيء المشاركة. انا اول ما شاركت، اول ما بلشنا المسابقة اليوم ايش قلت لك؟ قلت لك فايز، انا اعرف الاكال ذاك يوم مبين. حياك الله، اهم شيء المشاركة هي هاي، okay. بس انت شنو؟ انا ادري بك من البداية فايز. ها؟ الاكال مبين، الوحش مبين ذاك يا، والبصرة كلهم وحوش. وانت ان شاء الله تعيدها وتشلع له مليون من المرة الجاية. حسن بصراوي فاز بمليون دينار من مطعم دجله، واللي يحب يشارك حياة الله، والما يجرب عمره خسارة. ان شاء الله نفاصل ونعود. خذ لك راحة كم يوم وتعال، واحنا موجودين، تفوز ويانا مرتين وثلاثة واربعة ما عندي مشكلة. ليش؟ لان انت وحش وتستاهل. حياك الله وحيا الله البصرة وشرفت، وكل خطوة هلا، توكل بالله والمليون وياك. الله وياك. حياكم الله واهلا وسهلا. انتهت المسابقة اليوم بفوز ابن البصرة شلع المليون، وبالعافيه اقل من مليون ما عندنا جائزة، اقل من مليون جائزة ماكو. روح مشي للبصره، عم البصراوي وحش ويستاهل. حياكم الله واهلا وسهلا. التحدي موجود كل يوم ان شاء الله، التحدي كل يوم موجود الساعة 3 مساء، حضورك يكون بالثنتين. اللي قد التحدي خليه يجي، والمو قده لا يتعب روحه ولا يدوخ روحه ولا يجي. وحش واكال وتقدر تعال، واحنا بانتظار الوحوش فقط. المو قدها لا يتعب روحه. عنوان المطعم السماوي والاسكان قرب فلكة الساعة، الرقم موجود على المنشور، الرقم موجود. اي استفسار عندك اتصل وبخدمتك. حياكم الله واهلا وسهلا، ومبروك لابن البصرة. في امان الله.